السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المتابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد قياس الزاوية الحمراء في المثلث. معنا هنا في مثلث كما نرى أمامنا. الزاوية الحمراء موجودة في الأعلى هنا زاوية اسمها هنا واي، المطلوب إيجاد قياسها. وعندي هنا في المثلث موجود في قطعة مستقيمة في الداخل هنا بعض قطع المستقيمة المتساوية موجودة هنا بالشكل ده. هذه القطعة المستقيمة بتساوي هذه القطعة المستقيمة بتساوي هذه القطعة المستقيمة. وفي الأسفل بتوجد زاوية هنا على اليسار إكس، وزاوية هنا موجودة 2 إكس، يعني هذه الزاوية ضعف هذه الزاوية. طب إيه المطلوب؟ المطلوب مننا إيجاد قياس الزاوية الحمراء اللي هي واي. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر هنضع أحرف على المثلث، مثلث A B C، وهنا القطعة اللي موجودة في الداخل E D، وهنا هنسمي الزاوية اللي كانت هناك Y هنسميها هنا ألفا، وهنا الزاوية اللي كانت هنا في X وهنا كانت 2 X دي هتكون بيتا، وده هنا 2 بيتا، يعني هنا الزاوية دي ضعف الزاوية دي. يبقى إذا معانا وبرضو القطعة المستقيمة المتساوية ال BA، هنا ال BA هذه القطعة المستقيمة بتساوي ال AD، بتساوي هذه القطعة المستقيمة بتساوي ال CD. هذه من المعطيات. المطلوب إيجاد الزاوية ألفا. وهنا هنتذكر سويا الحقيقة التالية: لو كان معايا مثلث متساوي الساقين، الضلعين هنا متساويين كما نرى، وهنا الزاوية دي ابتدينا ان احنا ناخد منها ننصفها وناخد هنا عمودي، هنا عمودي هيعمل زاوية قايمة وهنا زاوية قايمة، هيتقسم المثلثين لمثلثين متطابقين تماما والزاويتين هنا متساويتين، وايضا هيكون الضلع اللي في الاسفل هنا هيساوي الضلع اللي في الأسفل هنا لكل، يعني القاعدة لكل مثلث يكونوا متساويين، لأن العمود ده قسمهم لجزئين متساويين ومنصف هنا للزاويتين المتواجدين. هنحاول نطبق هذه الخاصية على هذا الشكل المتواجد معنا. وبالتالي لو جينا ان احنا نصل السي اي، هنا هنبتدي ان احنا نصل السي اي ده، هنا هنوصلها كده، فهيكون معانا المثلث ADC كما نرى أمامنا متساوي الساقين، لأن احنا وضعنا إن كل ضلع هنا متساوي الساقين هنرمز لها برمز A، هنا A هنا A هنا A، فالتلات أضلاع دول متساويين تماما كما نرى أمامنا. عند الزاوية دي هنبتدي إن احنا نسقط هنسقط عمود، هنا هنسقط عمودي هنا كما نرى أمامنا، فهيبتدي هيعمل لك زاويتين قائمتين، هنا زاوية قايمة وهنا أيضا زاوية قايمة، فأصبح في مثلثين هنا متطابقين تماما، لان هذه القطعة هنسميها هنا بي هتساوي القطعة المستقيمة هنا بي ايضا، وهنا الزاوية دي كانت 2 بيتا كلها، فبالتالي هتكون هنا بيتا وهنا بيتا. طيب لو جينا ان احنا من A نسقط عمود هنا لاسفل كما نرى امامنا ونسمي هنا AH، طبعا هنا هيكون هيعمل لك مثلث قائم ونسمي دي اتش هنا، طبعا النقطة دي هتكون P. طيب هنا الزاوية دي اتش وهنا الزاوية دي بيتا، هيبقى الزاوية اللي بيتا وهنا نسمي دي هنا سيتا، يبقى بيتا وسيتا الاتنين مع بعض لازم يكونوا 90 درجة، لأن المثلث كله 180 درجة، بقى هنا 90 والاتنين دول مجموعهم 90 درجة. وبالتالي لو جينا نرجع للشكل بتاعنا هنا كمان هيكون معانا الزاوية دي أيضا هتكون سيتا، والزاوية دي هتكون هي كمان سيتا، لأن المثلثين هنا هيكونوا طبعا هنا المثلثين دول متساويين تماما منطبقين، كل الزوايا هتكون هنا متساوية كما نرى أمامنا. يعني احنا عندنا في مثلث هنا مثلث دي A B هيطابق تماما مثلث معانا مثلث E H B. طيب من هنا بقى في زاوية معانا، الزاوية اللي موجودة في المثلث AC، هنا الزاوية دي هنسمي، طبعا احنا كنا قلنا هنا دي اتش وهنا دي بي اهي، طبعا هنا زاوية قائمة زي ما كما نرى أمامنا. فاحنا معانا المثلث اللي احنا هنسلط عليه الضوء، هذا المثلث اللي في الأسفل هنا، هذا المثلث اهو. المثلث ده هنا ممكن ناخد ساين السي، الزاوية اللي موجودة فيه هنا
فبالتالي هنقول ساين الزاوية كلها كاملة اسمها ACH، زاوية سي احنا بنركز عليها، بتساوي ايه بقى؟ بتساوي، انت عندك هنا طبعا دي هنا دي بي، الضلع ده بيساوي الضلع ده، لان المثلث هنا متطابق مع المثلث ده، متطابق مع المثلث، متطابقين هذين المثلثات. يبقى هنا بي، وطبعا هنا بي، وهنا ايضا بي، فبالتالي الاتنين دول عبارة عن ايه؟ 2 بي، فبالتالي هيكون بي على 2 بي، طبعا باختصار البي مع البي، يبقى بالتالي هيساوي نصف. الزاوية هتكون بتساوي هنا نصف، يعني بتساوي كام؟ 30 درجة. يعني اذا زاوية، هنا زاوية ACH بتساوي 30 درجة، فبالتالي هنا الزاوية دي هتكون 30 درجة، وطبعا هو مثلث قائم، يبقى الزاوية اللي في الأعلى دي هتكون بتساوي كام؟ 60 درجة. هذا مثلث 60 30 90 60 30، مثلث بيكون له خصوصية خاصة. طيب نرجع بقى للزاوية بتاعتنا اللي هي الزاوية اللي كانت هنا، الزاوية ألفا دي بتساوي كام؟ انت عندك المثلث كاملا اللي هو المثلث ABC، هذا المثلث اللي هنعمل له الإطار بتاعه ده، المثلث كامل هنا ده، هذا المثلث اهو معانا. طيب المثلث ده عبارة عن ايه بقى؟ في كل الزوايا اللي فيه بتساوي 180 درجة. طب ايه الزوايا اللي عندك فيه؟ زاوية ألفا اللي هي الزاوية اللي موجودة في الأعلى، زائد زاوية بيتا اللي هي الزاوية دي، زائد زاوية سي بتنقسم إلى جزئين، سيتا زائد 30 درجة، كل ده بيساوي 180 درجة. نحن نعلم إن البيتا والسيتا الاتنين مع بعض كانوا بيساوي كام؟ بيساوي 90 درجة. فبالتالي ألفا زائد 90 درجة زائد 30 درجة ده هيساوي 180 درجة. طيب هيبقى هنا ألفا زائد 120 درجة بتساوي 180 درجة، يبقى إذا ألفا دي بتساوي كام؟ 180 ناقص 120 يعني 60 درجة. الزاوية اللي المطلوب إيجاد قياسها بتساوي 60 درجة، وبالتالي يبقى إذا هنا الزاوية اللي كان مطلوب إيجاد قياسها هتساوي معايا هنا 60 درجة، اللي هي زاوية واي أو الزاوية الحمراء. طب إحنا عملنا إيه؟ نلخص سريعا. إحنا استغلينا هنا الضلع ده بيساوي الضلع ده، فابتدينا إن إحنا ناخد هنا نوصل هنا ضلع، وبالتالي نسقط عمود، فإذا هنا في إسقاط العمود هينصف لك الزاوية دي لزاويتين متساويتين تماما، وبالتالي القاعدة هنا هتنقسم إلى جزئين متساويين تماما، فهيصبح معاك مثلثين متطابقين تماما أيضا، وبالتالي أسقطنا من هنا عمود، فأصبح معانا مثلث هنطلع متطابق لهم تماما. وفي الأسفل هنا بعد ما عملنا في هيكون مثلث، هيطلع لي في النهاية مثلث 30 60 90 اللي هو مثلث مشهور، وأوجدناه طبعا بحساب المثلثات. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.